حجي كل هذا اللي يمر بينا مو راضي الناس تستعدل. إلى الآن هذا الخطر المرعب المخيف اللي حاصل الدنيا الآن، مو يحاصرنا هذا الخطر المرعب لو ما يحاصرنا هذا، حتى ترجعون إلى الله تبارك وتعالى، حتى تتذكرون أن هناك قوة لا تقهر. ترى مو أنت اللي تقلب الدنيا، ومو أنت اللي الله ما يجرعك، ومو أنت اللي الله ما يخلص الوادم منك. أكو قوة قاهرة اسم رب العالمين، هو القادر، هو المنعم، هو المتفضل، هو الجبار، هو المتكبر. ولذلك اخواني احنا يرادلنا اعادة نظر بنفسنا، تدرون ولا عندكم فكرة؟ يرادلنا اعادة نظر بمواضيعنا. اولا اعادة نظر بهيك ازمات، هذه نعتبرها اجراءات تأديبية للامم. لازم اراجع روحي، اقول ابوي من ضربني راشدي اليوم وزعل علي، او ابوي يباوعني زعلان ليش؟ لازم مسوي شيء. اراجع نفسي لو ما اراجع نفسي؟ المفروض انا اراجع نفسي يا سيدي. احنا يحتاج لنا رجعة الى الله تبارك وتعالى، يراد لنا تصليح الى النفوس، والا وحقك جبار السماوات والارض نستجير بالله من غضب الله. اذا سلط علينا سلط لا يبقي ولا يذر، لا تتوقع اكو شيء راد القدرته وامكانياته. يراد لنا شويه التفاته، يراد لنا اولا نصلح ما بيننا وبين الله، يراد لنا نرجع الى الله تبارك وتعالى، نتمسك بحبل آل البيت سلام الله عليهم.